طبعا هذا الطير ابو هادي ماسكه مسكت مسكت مبروك الطير من المطر. والطير شفنا براكته تشوفون مبروك يعني تقول هذا مو بواحد كنا تقول انا اقول لك الطير هذا انه ترى يا اخي في اشياء حلوه يعني صح انه مو بمقتل مو بابيض لكن يا اخي براكته شش يعني اللي قال انها قرموشه مسكور واللي قال انها حر عادي دور العلم. لكن شوفوا بركته والله ما يبي يطير شوف ولا يبي يروح شوف روح ما يبي يروح روح وادي سبحان الله امسح وادي امسح وجهه الحين بيطير شاف هذا شاف الازرق ذا راح والله ما يبي يروح الربع ايش راح هذا يطلعونه ولا تروع منه يلا روح شو هذا